الحمد لله الحمد لله ما حدا صابه شيء، لأنه رب العالمين هي إرادته. رب العالمين الشي بيكتب ما حدا يموت، الكاتب له يموت. اخواتي كتب لهم 3 ماتوا، الله يرحمهم تقبل لهم الشهداء. امين. اختي كان معي، قلت لها تعي جنبي، ما بركت، ما ردت على كلامي، لانه رب العالمين كاتب لها تموت، كاتب لها تروح الجنة، كاتب هيك. اخوي هذيك المرة الشيطان قالت له ما رح تجي عنا، ما رح تجي عندي، واخوي الحمد لله ما صاب شيء. إيه بيت جدي والله ما بعرف. انت ايش صابك؟ ما عاد انفتح هيك كل راسي واسعفوني بالمشفى. ايه ما متت طيب؟ هيا انه رب العالمين رادته. يا عيني عليك. رب العالمين ايش بيكتب؟ اللي بده يموت واللي بده يعيش، هي إرادة الواحد. أحد، الواحد الأحد. ايه الواحد مثلا هيك كافر ما بصلي العشاء والمغرب، ما بصلي، يكفر مثلا. يا لطيف. استغفر الله العظيم، ضل بي هيك ما عليه إلا الكفر. يا لطيف. اكتب له يموت، فوت على النار. يا لطيف. واحد دين مثلا كتب له يموت، وين لا يطير؟ على الجنة. ما إن شاء الله. إن شاء الله إن شاء الله نحن هون صامدون. يا عيني عليك. صامدون إلى الأبد هون. إن شاء الله. حلب إلنا إلنا.